عندك المصحف شينا، تقدري تحلفي في المصحف؟ تسنى. ويلي ويلي. ويلي على تحلفي في المصحف. ما نكذبش، تحلف. شنو نحلف؟ قولي لي باش نحلف. قولي قسما بالله العلي العظيم انني ما العلي العظيم. العلي العظيم. انني هذيك البنت ويلي ما على ظلمتهاش تتواه. فرانسيسا. ان هذيك البنت برانسيسا ما ظلمتهاش، وهذا المصحف يخرج فيا وتبان فيا وتجي في العزيز عليا الا ظلمتها الا قتلها يديها بالقراص والضرب. نزيدكم، انا نعاود لكم. عاودي. نزيدكم. عاودي عاودي، ديروا mute البنات. نعاود لكم القصة كامله، واللي بغى يتيق بها ما يتيقش. ياك نتوما كتسمعوا كتيقوا، سمعوا ليا انا وعندكم ما تيقوا. صافي، السيدة باللي جات عندي للدار جبتها هي وراجلها الراسه. انا طلعت عندها لطنجه على اساس تجي هي وراجلها وعدوستها. هذاك الشيء علاش قالت لي اجي ديني، راه ما كنعرفش غتكون معنا عدوستنا. باللي مشيت ما خلاتش العدوزه تجي، بغات تجي غير هي وراجلها. ما علينا، جبتها انا عندي للدار. داك الشخصية ديالها بدات كتخرج. صافي، باللي جات عندي للدار انا واعدت الناس في ال live عند داك السيد وصاحبه اللي كيطلعوا باللي هاد السيدة باللي غتجي هي عندها شروط وانا عندي شروط. هي الشرط ديالها قالت لي تبقاي معايا في الدار. ما انا كنت باغا نخليها لا تكون مكريه ولا مشريه. شي اللي يعطيك دار هو كاريه احسن من داك اللي يعطيك دار هي ديالو. باش نكون معاكم صريحين، اللي غيعطيكم الدار هو كاريه ويخليها لك ويخرج، هذاك راه ولد الناس اكثر من اللي غيعطيك دارو. انا راه الدار اللي كاري راه ماشي ديال جوج دريه، راه كتكرا ب 5000 درهم للشهر. ماشي يعني انا بحال كنخلص لينا. افترض قلت لها غتجلسي عندي عام، وانا راه ما بغيتش الطاق، راه كنت غنبقى نخلص ليها الكرا ديال عام ديال عامين حتى تشري دار. يعني انا راه ما باغاش هذاك ال buzz الخاوي، ولا كنت فعلا باغا ندير الخير. وها نتوما كتثبتوا باللي كتقولوا بغيتي تعطيها دارك وانت غير كاريه فيها. donc انا بحال كنت غنخلص ليها الكرا. وفين هما الناس اللي قالوا لينا افترض مشات عندها وقع شي مشكل بينها وبينها غنجيبوها عندنا ولا غنكريو ليها؟ شكون اللي كرا ليها دابا؟ انا دخلت عند جيراني، مشات دخلت عند الجيران ديالي اللي ملاصقين معايا ودي هزن كلاسورات ودايرين فيها محاميات، وانا المحاميه فلان فلانيه، انا عندي مكتب فلان فلاني. هاد المحاميات. لا لا، كملي لينا على الموضوع ديال عكوزه كيفاش. دازت 3 ايام درت انا live عندي، بداو كيدخلوا عندي الناس كيقولوا لي يا اختي الله يسهل عليك جيبي ليها العونيات اللي دازوا في لاله العروسه. انا بلي بغيت نجيب لها العونيات قلت لها ما فيها باس نعيطوا للمتعمات في هذه المناسبة. قالت لي ما عندناش تجي دير هنا. قلت لها خليها تجي خليها تجي، وهي تقول لي ايوا صافي مزيان نجيبها تهيت باش يطلع لي الفيديو. قلت لها بلي قالت لك، قلت ماشي مشكل، اهم حاجة عندي هي المراة تجي تقول هي اللي بغات وتستغلها كي بغات، ماشي مشكل. بلي جات العدوزه اول مرة، انا عندي في الدار جوج بيوت النعاس، بيت عندها هي وراجلها وبيت ديالي انا. البيت اللي كنكون زعما ماشي ديال النعاس ديالي عطيته لها، والبيت اللي فيه جوج نوامس. انا كنعس في ناموسيه، بغيت نعطي المراة الناموسيه الاخرى. قالت لك لا، الا كنتي كتبغيني سيري للصاله ولا هي تمشي للصاله وتفارقوا، ما تنعسوش في بيت واحد. قلت لها كيفاش ما نعسوش في بيت واحد؟ راه حشومه. الا نضت انا مشيت للصاله، انا كنبغي ال prise في الحيط نبقى دايرة والصاله ما فيهاش prise، والسيدة ما يمكنش ليا نجري عليها للصاله، نبقى انا فايقه. قالت لك لا ماشي شغلي. قلت لها واخا، انا بلي غادي تشارجي التليفون غنمشي نعس انا في الصاله. ناضت كتحيح كتغوت، لا انت غدي كتصنتي لهضره الناس، انت ما بغيتينيش انا، انت وقيلا بغيتي هاد السيده، انت حقه حقه ما حقه. ناضت الحضرة في الليل بغات تهز بالي الصوت تخرج تمشي في حالها. علاش؟ على اساس انك بغيتي عدوستي ما تبغيهاش. انا ماشي بغيت لك عدوستك، انا بغيتها كاميرا كبيرة، كانني انا كنحترم ناس كبار مني كنحترمهم، وماشي دوك اللي طلعوا عندك في ال guest كبارين. هذوك كيبغيو لك، هذوك اصلا كانوا فاش كانوا كيصرخوا عدوزاتهم وكبروا، هذوك ما يشرفونيش اصلا نحترمهم، دوك اللي عندها في les guests. السيدة مسكينه المراة كبيرة كتقول لي، قلت لها قبل ما تنعس كنت باغا ندير ليها العشاء، وكنقول لها شنو غندير لك اخالتي، واش دجاج واش اللحم؟ نقزت برينسيسه قالت لك انا اللي غنطيب العشاء. هي اليوم راه برينسيسه طيبات لينا les pâtes، باش ما نطيحش في ال piège ان اللي طيب اليوم les pâtes راه هي هاد السيدة ماشي انا. انا كنت باغا نرحب بها وما هي ما خلتنيش نرحب بالمراة نهائيا، على قوة الله اكبر. ولكن شاينه عادي، بحال les pâtes، بحال ماشي ضروري، ماشي ضروري يعني ماشي مشكل les pâtes. يعني ما علاش فكرتي فيها piège انت؟ مثلا الا هي طيبت les pâtes، على les pâtes حنا المغاربة معروفين دائما العشاء كنديروا عشاء خفيف. ماشي من نهار زعما حيت جات عندها نهار الاول دير لها الدنيا بغات تكبر بيها. يعني النهار الاول دخلاتي بلي غتولي معانا اليوم وغدا نطيبوا كاملين les pâtes وناكلوها، ماشي النهار الاول. وانا دابا انا مثلا تجي عندك انت ماماك غابره عليك سيمانه ولا 15 يوم، غتستقبليها ب les pâtes واخا هي ماماك، فهمتي؟ حنا عندنا حنا الناس اللي كيكون لا ما تقدريش، مستحيل. يعني غنسولها، غنقول لها شنو بغيتي تاكلي، داكشي اللي تشهات. انا كنسول في المراة هي ندير وهي اللي ما كانتش كتاكل، نقولوا les pâtes عاديه، ولا ما كانتش المراة كتاكل les pâtes نخليوها بلا عشاء، تبات بلا عشاء. وراه هي راها عدوزتها، يعني هي راه كتعرف شنو كيعجبها، فهمتي؟ يعني هي راه عايشه معاها. les pâtes باش تقهرها، باش تقول لها زعما حنا راه ما باغيينك، سيري رجعي في حالك، فهمتي؟ الناس الكبار هكا غيفهموا. ونفس الوقت صورات هذيك التصويره باش واحد النهار بغات تقصف فيا تبين لي بحال انا اللي طيبت هذاك الشيء. ولكن انا فاش حليت live ديالي هما باقين عندي في الدار، قلت دارت برنسيسه les pâtes، دارت برنسيسه باش ان واحد النهار ما تنوضش تقلب عليا الايه، حيت بان لي الجو باللي ولات كتقول لي خليني نطيب انا وندير هادي ونفعل هادي. هي باللي جات ما كتنوضش الكوزينه، انا كنطيب ليها وكنستقبلها وكنرحب بها. علاش باللي جات عندك نضتي بغيتي طيبي؟ انت كتحترميها زعما، بغيتي تبين ليها كتحترميها ولا بغيتي تبين ليها ليا انا؟ راه قدامي راه ما بينتي لي احترام، راه العصا كلاتو والتبنديخ كلاتو والقريص والتليع. درعانها وراتهم ليا مسكينه فاش كانت في ذاك البرنامج. السيدة مليعه، واتحداها ونديو السيدة الكوميساريه ونهزوا لها على درعانه ونشوفوا واش مقرصاها ومزرقه الحما زرق ولا لا. ويلي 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 ويلي، مقرصه المراة الكبيره. انا كنقولها والطريق كاملين عارفين ديك السيدة كضربها وكتسلخها، point final. ولا كان هادشي كذوب راه كتكذب ليا. صحاب العروسة كلهم شاهدين، ومازال غتفرجوا مازال غتشوفوا ان شاء الله غا بلاتي القادم صادم. هذيك القرصه اللي شفتوها كلاتها حدا في دار العرسان، شوفوها بلي كتدخل عند ال chambre ديالها اش كدير ليها، شوفوها بلي كتدخل عند ال chambre ديالها كي كدير لها بالسليخ. ما راكش القرصه هذيك حدا الكاميرا، شوفوا اللي ما كتكونش فيهم الكاميرا اش كيكون. دابا انت دابزتي معاها حيت ضربات عدوزتها عندك في الدار. اه، دابست معاها، واصلا قبل ما ندابز معاها هي كانت في live، طلعت معايا في live ديالي، غير طلعت غير بصوتها كتقول لهم تسناوني ندير live نهار الخميس. علاش نهار اللي جات عدوسه وخرجتها الغد هي كنساريها كندور في السيدة وهي بقات في الدار حيت ما بغاتش تخرج معانا، قالت لك هي تجلس عدوسه هي ما نخرج. كذوب. الا شهد، انا نقول لك الا شهدات في شي مكالمة راه قارصاها باش تقول هذيك الهضره، تخرج live وتقولها، ما تخرجش المراة في live وتقولها. هي مسكينه هذيك المراة اللي قالت فكرة هادوك كلكم خليهم. تريكوردي. سمعوا سمعوا، كان تفريغ، وجدوا راسكم. هذوك اللي كيدخلوا عندها الخاص وكيسبوها، قولوا البرنسه تجي تفككم. قول لها قولوا البرنسه تجي تفك. تفككم. لا، عندها محاميه. السيدة راه دابا ما طالعه لا تسب لا دير والو، حنايا القانون درناه، قانون دار. ايوا عندكم ما تمشيوش تفكوا البرنسيسه ديالكم. الكاميرات اللي قلتي في الدار، انا كذبت وقلت عندي كاميرات وهما ما عنديش، ولكن هي علاش خلعتها الكاميرا راه عندي في الدار؟ شنو غنجبد عليها في هذه الكاميرا؟ شنو محطوط في الكاميرا اللي غيخلعها؟ يعني خليهم هما كيديروا راسهم كيدافعوا عليا، عندك تمشي تحطي شي حاجة في الكاميرا. اذا نتوما معايا اللي كتقولوا لي عندك، نتوما ماشي ضدي، نتوما معايا، خليوني نتزرف ونطيح ونمشي. مشيت عند طبيب نفسي وقال لي شتوه. انا اللي كتقولوا لي خصك تمشي عند طبيب نفسي، مشيت عنده قال لي سيري عاد تنعسي، خاصك عاد تنعسي ترتاحي، ما عندك حتى والطبيب حاجه. النفسي تمشي له، هذيك البوطه اللي مطبطه تمشي هذيك، خصك تمشي طبيب نفساني. داكشي اللي عايشه ومعيشه الناس الرعب، اللي كضرب مرا كبيرة قد حناها تتصوتها. نشرح لهم دابا هما مزيان اللي ايوا كيسولوا. وجدوا راسكم، راه غتمشي السيدة عند المخزن، غنشوف واش غادي تنكر تقول ما كضربنيش العروسه. وجدوا راسكم. لا، كلشي ظالمها هي، كلشي ظالمها هي، مظلومه، كلشي ظالمها هي البريئه. هادو اللي كيقولوا لي كذبتي وقلتي عندك جوج ديور، عندي جوج ديور وكنقولها وكنعاودها. دار ديالي في سميتي ما بغاش تمشي ليها لي بوزنيقه، قالت لك ما كاينش تما الاشهارات. والدار اللي قلت انا ساكنة فيها في قنيطره كنت غنعطيها لها ونمشي، قالت لي بقاي معايا بقاي معايا، حيت النهار الاول كنتو كتقولوا لا مشيتي عندها غتستغليها، هي استغلات ديك النقطة اللي قلتو، قالت لي بقاي معايا في الدار باش تربط الاحداث، يعني هي غتجي للدار. وكلمه استغلال، شكون الطرف اللي خاصو يكون؟ انا وسط داك الشيء باش دير عليا story اللي دارت البارح. يعني السيدة مخطه من زمان بلا ما يبقاو كيديروا هاد الهجوم، ولا اللي بغى يقول شي حاجة يقول. انا عارفه راسي اش كنسوى، والناس اللي حسوا بيا وعرفوني ما كنكذبش راه حسوا، والناس اللي بغاوها يديروا فيها الخير يضيفوها 3 ايام ويطلعوا يتضامنوا معايا. قال لك مخلصين، حنا كاع ما كنتخلصوا، نتوما اللي كتخلصوا، حنا كاع ما حنا شبعانين الحمد لله نتوما برزقنا. كتعطيكم باش تشريو ما تاكلوا. الحمد لله حنا كنسموها ريحه يدينا كنشبعوا. صندوق وهذيك ولكن هذيك شيماء، المبوبو ديالكم ديروا لها علاش الصندوق وسيروا صيفطوا لها الفلوس، راه كذا كتطلب من دار لدار، كدير تسول الكتروني في مواقع التواصل الاجتماعي. سيروا جمعوا ليها النفقة راه باش تشري العيد. سيروا. واحد التحيات اللي وصلني دابا حتى في الخاص، يعني قال لك بانك انت قلتي في الاول الدار فيها الكاميرات ومن بعد قلتي انها ما فيهاش الكاميرا. خلي القانون يدير خدمته، لاش هي اش دخل ياك. في هادشي القانون؟ وعاوتاني حيت لا قلتي في الدار عاوتاني كارياها. تسوا ما تبقايش تسمعي اختي الريكور، تسوا ما تبقايش تجيبي اللي تقال يعني انا ما خليها. لان كلشي شوفي تسواون كاين تدليس بزاف، كاين شي كلام تقال ما كاينش منه. كاين سمعتيني؟ كاين تدليس كاين live بزاف. كاين live كاين نهار اللي تدليس طلعت معاهم. بزاف حبيبتي، كاين تدليس. الكوزيني. والسيده لابسه ماسك صحيح وكتلقى كتقدم على عباد الله، وانا بريئة وانا قلبي بيض، انا قلبي بيض وكلشي قبيح وكلشي خايب. اول مرة علاش تزبقت ليها الفحمه؟ راه هي ما شعرتش، راه ربي كبير، راه ما خرجها ليها، راه ما خرجها ليها باش تتسمع البشر كامل. جات بغات تزوق الساعة بقاو شادين عليها. وبقات عليها في الاول قالت لها انت كيف هذيك، اعتبرتني كيف بنتها. كيفاش كيف بنتها وهي كتبان كبر منك؟ وراه هذاك تا هي تما عاوتاني ربي امسخها، يعني عاملتها بحال بنتي، يعني درت لها شي حاجة ناقصاها الامومة لقاتها فيا، واخا انا كبر منها ب3 سنين طبطبت عليها، ماشي درتها صاحبتي ولا ديما كدير استغليتها. فيها انا صغيره، انا طفله، انا بريئه، انا هادي، انا cute. كاين ما طفله هذيك طفله، راه عدوزه اللي طفله، هي عدوزه. انا مسكينه هذيك خالتي فاطمة سميتها، مسكينه هذيك المراة هي اللي كتبقى فيا هذا الشيء كامل، اما هي وبينها وبين راجلها. المراة ديكتاتوريه، والمراة راه كانت قتلات العصا في دار السيدة باش جرات عليها، وراه ما كتعرفوش نتوما الكولاسه، وراه السيدة ضربت الخط المراة في الدار السيدة باش ما بغاتش تخليها تخرج معاهم. يلا، شنو هرده ديال العصا هردتها زر. هي اللي دار فيها شي حاجة كتقلب عليه. princesse، واش كتيقي؟ انت كتيقي هذيك، تيقيها انت، وانت راه مازال ما شفتي والو، شتي اصلا ال programme بمجمل 20 سنة ديال الخدمه، ال carrière ديالو. جات هاد خيتي هادي ندمتهم مع النهار اللي شافوها فيه، ومازال غتفرجي، راه هذيك اخرتها غيتابعوها في القضاء. ولا هي كانت وانت غتفرجي، ماشي غير بنت بس مأدية منها، راه حتى ال programme تأذى منها، وانت غتفرجي. انا كنقولها في هذا ال live، انا كنقولها في هذا ال live، السيدة صرحت لي بالتسريبات ديال البرنامج، وانا غندخل عند البرنامج ومستعده نشهد في المحكمة وما عرفت فين باش نشهد ضدها بالحق ماشي بالباطل. سربات لي انا معلومات، وكانت كتقول لي في ال live ديالي حلي ال live ديالك ولوحي معلومات، كنقول لها ال live ديالي ما نلوحش فيه شي معلومة من داكشي اللي عطيتيني. اللي كيحلوا اللايفات اللي معاه، اللي كيطبلوا لها، كتعيط عليهم في الواتساب وكتقول لهم شي تقولوا، هذوك راه ولاد عائلات، شتي ولاد عائلات، وجاو داك ال programme، جاو هما جاو يشاركوا في مسابقة ماشي جاو يديروا الحرب. هذوك حتى هما كيبقاو مغاربة ولاد بلادنا، باش تجي وحده لا شوفي ناقصها الترابي، ناقصها الترابي، انسانه نرجسية باغا تطغى وباغا تنشر لينا، تنشر شي حاجة ما كايناش عيبات في المجتمع ديالنا. سمحي لي انا اختي نقولوا انا ليش ولا تكون كتشرب في برنامج هذا كتمثل انها مظلومة وهي كتحقر الناس وكتضرب الراجل وكتضرب العجوزة وكتعاير العيالات كبار، عيالاتهم بزقت في الوجه ديال الام ديال الدار البيضاء، والايام وبينهم مازال غتخرج وغتصرح على هذا التصريح. حبي تيسالي العرس وغادي يديروا لها عرس اخر، خليها تهضر مزيان، تهضر وتهضر في les candidats، ولكن لا اتحداها تطلع هي تهضر، ما تبقاش تحفر الناس تقول لهم طلعوا وهضروا وقولوا كتوريهم شي يقولوا. اللي نسميها مراة ولا لا ونص بلي تكون داويه، ما تبقاش دير mute بلي كتبغي تجيب لنا شي معلومة اخرى، حيت كتكون جالسة حداها ولا كتصيفط لها في الواتساب كتصوني ليها كتضيف لها شي معلومة وتقول لها قولي. حتى هذيك اللي قالت لها قولي، هذيك اللي قالت لها قولي انا راه محاميه روني، هذوك المخلوقات اللي دخلتي عندهم انا ما كنعرفهمش. انا كنهضر على ال résidence ديالي، على المخبازه، على مول الصالون، بحكم مول الصالون تصايب ليا انا ديتك عنده باش ندير فيك خير ونصايب لك، وراه هو مخلص عندي بالفلوس قدامك. وانا مول الصالون براسو غيشهد فيك الحبيبة عند المخزن. انا مول الصالون اكثر واحد كيعرفني كندير الخير، والخير كنديرو ما كنقولوش. نهار اللي طلعتها في ال privé دخلت عندها باش نقول لها الخير يبقى بيني وبينه، راه قالت لي خرجي للعلن وقولي بغيتي ديري فيا. هي ما بغاتنيش نبقى الخير بيني وبينها، بغات تستغلني انا باش ديرني كنقطه حق ما بقاش الخير في بنادم وما تبقاوش تدخلوا عند الناس لديورهم. ولاش دخلتي عند الناس لديورهم دابا؟ اذا الثقة ما فكشتي ماشي في الناس اللي كيدخلوك، الثقة ما فكش انت. التماسيح، الانسانة كدير دموع التماسيح، هذوك دموع التماسيح، وبما ان هي كدير مهنة ال clown، ال clown معروف عليه المخادع، ال clown كيتقمص لك. اي شخص يبقى يدير عليك انا دور، حيت علاش؟ اصلا النرجسي ما تيبغيش الناس يكشفوه، كيبغي ديما يبقى عايش دور الضحيه. هو كيظلم الناس ولكن ديما كيبقى لابس ديك اللبس ان انا ضحيه، انا ضحيه. ماشي ضحية هذيك، هذيك ماشي ضحيه، هذيك عندها ضحايا، هذيك عندها ضحايا. يقلب عليك الطاوله، كيبغي يرد كلشي ضدك. شتي، بما ان هاد شاينه شافت داك التصرف د العنف في دارها، ما بقاتش، صافي فصلات، لحقاش ال programme كانوا كيقولوا لا كتكذب، ما ضرباتهاش، داكشي وقع غير سيناريوهات في العروسه، لكن داكشي شافته في الواقع، كيف الواقع كيف المواقع. اذا ما تبقوش تخنقونا وتجيو تسطونا في ريوسنا، حنا رانا سبع قلنا، ماشي براهش وماشي مراهقين تاع 14 عام. انا ما مشاريش 5 دراهم. انا راه ما ضربتهاش، انا راه ما ضربتهاش، ولكن هي النهار اللي ضربت عماد وعدوسه وسولوها، قالوا لها علاش ضربتيهم؟ قالت لهم لا نجيبها كاع. كنت كنبقى نحاول انا نلقى لها الاشهارات وكنحاول ندير فيها، مشيت عند شي ناس وكنقول لهم شوفوا راه ان شاء الله غنجيب لكم princesse، بداو كيديروا فلانه درقي الشطابه، حيدي الكراطه، ضرب، حيدي. تهرس عليهم. واحد قال لي تجيبها لي هنا، تبدا تنقز عليا، ما عندي، قال لك ما ندير بها، تجيبها لي، بدا تنقز عليا. لا ما نقول لها شكون، لا ما نقول لها شكون. يعني الله يجازيكم بخير. هذاك الشيء اللي دارته في البرنامج كذوب. دابا نتوما بحال كتقولوا البرنامج كيبغي يبين لنا ان الكنه مزيان ضرب عدوسه، البرنامج ما كيديرش هادشي يا حبيبه، البرنامج ما كيديرش هادشي. بالنسبة لي انا شيماء، بالنسبة لي انا البرنامج من تيبغي explore وشاف بان البرنامج اصلا من الاول ما كاينش في تيك توك، يقدروا يكونوا داروا هاد الحاجه. وانا البرنامج دابا راه تا هو باغي ياخذ. انا برنامج، انا ماشي برنامج، ودار عندي داكشي في الدار. والكاميرا لاش خالعه؟ حيت في الصاله وقعوا طرائف خطر، وهي راه ما كانش الكاميرا، هي راه ما خالعاش الكاميرا. هي يعني الا كانت خالعه الكاميرا يعني كتفكر لمصلحتي وخافت عليا من الاذى. ما كايناش كاميرا وكان كان خالع اشنو دار، اشنو طرا، حيت في الصاله كانوا كيطراو بزاف الطرائف. كاينه، قلت لك هذاك المواضيع دابا من وصلتوا للقانون صافي ما يبقاش انت لا. لا ولكن هاتي السؤال، خليها توضح، لحقاش حتى تعرفتي عليها لايفات، فرقتي عليها المغالطات اللي هي ما شوفي شوفي، هي ما كتحط لا سكرينات. تسناي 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 تسناي، بما نحن في حكم القانون، هي ما كتحط لا سكرينات. الله يهديك. انا راه كان السيدة معيشة في الرب، كتصوت فيهم، كتدقدق الراجل وتدقدق المراة. شاد الشيء اختي، شاد الشيء. لكن علاش المراة الكبيرة باقا معاها؟ علاش المراة الكبيرة باقا معاها؟ وكتخاف منها. الشريفه، بلاتي، قالت لك ما كاينش شي واحد زعما علاش غتخاف منا؟ علاش ما كاينش الطلاق؟ كما ربي حلل الزواج غيطلق منا. حبيباتي، شي مستافد من شيش، ما كاينش الطلاق. دابا انت تيسوى ما غاديش. خليوني انا نجاوبها، الله يسهل عليكم نجاوبها. قلتي على ما كاينش طلاق، ضربت عدوسه، كتشجعوا عاوتاني العدوزه تقول الولد طلق مرته وهو ما باغيش يطلق، تقولوا لها تقولي يطلق يطلق، نشجعوا حنا على الطلاق مثلا. هي اللي ضارباها، هي باغا تبقى معايا. ايوا ما يعني تا هو عاجبو داك الشيء، مادام عاجبو داك الشيء. انا ما كنهضرش على داك السيد، ما قصفش فيا باش نقصف فيه. انا حاليا كنقصف في السيدة اللي خرجت كتهضر عليا، انا ما غنقصفش شي واحد. تسواون تسواون، بما اننا كنهضر عليها هي، راه شوفي تا هو راه عنده جزء من الموضوع، راه حنا ما كنمشيوش من الموضوع. لان علاش انا نقول لك علاش؟ لان هو جاب لنا الدل الرجاله، لحقاش راجل اللي غيرضى على راسو ياكل الدق والعصا والاهانة والمسبات وزيد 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 وتشوه قدام الامة، لا اله الا الله، والصبر وساكت. سمحي لي اختي، الفقر اختي، الفقر اختي ما كيتقارنش مع الكرامة اختي. انا نكون فقيرة اختي، انا غنختار كرامتي. المهم انا هذاك السيد بعدا معايا انا ما شفتش منه العيب، يعني معايا انا ما شفتش منه العيب، وهو ما غيخرجش ويقول عليا شي حاجة خايبه. الا قال لك في التليفون راه قارصات هو شي قريصه، قول لي قولها live.